عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو التتمة ديال باج 44 ميليتان مات بريمير اني كوليج. إذا غنديرو اكزرسيس 33 34 اي 35. إذا اللي باقي ما شافش ليكزرسيس الصفحة راه غادي يطلع لكم الرابط الفوق. إذا نمشيو نشوفو التمارين. إذا اكزرسيس 33. Une veuve prend le huitième de son défunt mari et son garçon et sa fille se partageant le reste. Tel que la part de la fille est la moitié de celle de ses garçons, quelles sont les fractions qui représentent la part de chacun des enfants. إذا واحد فوف أرملة كتشد 1/8، تأخذ 1/8 من التركة ديال الزوج ديالها المتوفي، ديفو ماغي هو زوجها المتوفي، اي سون ماغ اي سون في غارسون، والابن ديالها والبنت ديالها كيتشاركوا في الباقي. تلك بحيث ان حصة ديال البنت هي نصف حصة ديال الابن. اذا هنا اعطي الاعداد او لا الكسور التي تمثل حق كل طفل من الاطفال. اذا كي غنديرو في هذه الحاله هذه غنحاول انني نخلي الشيما قدامي. اذا حنا شنو خاصنا؟ عندنا الان ويتيام، وعندنا الكارسون وفي مبارطاجين فاش في لو ريست. اذا حنا غنكالكولي لو ريست. اذا نكتبو كالكولي لو ريست. اذا هاد لو ريست شنو كيساوي؟ اذا غنكتبو لا فراكسيون ديال لو ريست. اذا لا فراكسيون دو ريست هي 1 موان الان ويتيام. هذه هي لا فراكسيون ديال لو ريست. غادي نحسبوها، غادي تعطينا نحسبوها هي 8 موان 1 سور 8. اذا هذه لا فراكسيون ديال لو ريست هي 7 سور 6. فوالا اذا حسبنا حنا لا فراكسيون دو ريست. اذا هادشي اللي باقي لينا، العدد الكسري اللي كيمثل الباقي هو هذا سور 8. صاحبي 8 سي با 6، 8 sur 8. Voilà. Changer la couleur. 8. إذا هنايا هاد لي غارسون بجوج غادي يتبارطاجاو بجوجهم، سو بارطاجون فاش في لو 7 سور 8. صافي. إذا بما قال لي لا باغ ديال لا في، إذا لا باغ ديال الفي هو لا مواتي ديال سي دي فون، اش غادي ندير؟ إذا غنكالكولي لا باغ ديال الكارسون. غندير هنا باغ ديال لا في، باغ دو لا في. اش خاصني ندير؟ دو لا في. اذا انا شنو خاصني ندير باش نحصل على ديال الفي؟ ها غادي نشد انا هاد لاصوم اللي عندي. واش خاصني ندير ليه؟ خاصني نقسمو على 3 ديال لي باغ، وهاد 3 لي باغ يكونوا قد باش لا في تاخد واحد والدري يبقاو ليه جوج. صافي. هادي هي لا مواتي، يعني البنت كتاخد لا مواتي الولد، يعني الولد الا خدا جوج البنت كتاخد واحد. الا الولد خدا 4 البنت تاخد جوج. الا الولد خدا 6 البنت غتاخد 3. ديما كتاخد لي مواتي. اذا نديرهم حنا بالعواد. غادي نجيو نحسبو كيفاش غنحسبو هاد لا مواتي. قلنا غنشدو لو غيست. اش غنديرو ليه؟ غادي نديفيزيو على 3. اذا غنديرو هنايا لو غيست اللي هو 7/8. غادي نقسموه على اش؟ على 3 باش نحصلو على حق واحد. بغينا هاد الحق هذا بوحدو هو ديال البنت، هذا هو ديال لافي. صافي. اذا نديرو تساوي هي 7/8 نضربها فاش هضر فاش 1/3. علاش 1/3؟ حيت هذه اصلا هي 3/1، والعدد الكسري مقسوم على العدد الكسري. ملي كنبغي نحسبو كندير مضروب في بلانفيرس، يعني في المقلوب ديالو اللي هو 1/3. اذا كيساوي ليا 7/24. هاد 7/24 شنا هي؟ هو لاباغ ديال لافي. 7/24. هذا هو لاباغ ديال من؟ باغ لافي.
دابا غنشوفو لاباغ ديال الكارسون. نجيو نكتبو هنايا باغ دو كارسون، باغ ولا لاباغ كارسون. اذا شنو قلنا حنايا؟ لقينا لاباغ دو لو في. اذا الباغ دو لو كارسون هذا لقيناه كيساوي 7 على 24. اذا لو كارسون واش غنديرو؟ 7 على 24 ملتيبلي فوا 2. اذا 7 على 24 ملتيبلي فوا 2. اذا غادي نسامبليفيو بهاد لو 2، غنديرو سامبليفيكاسيون بلو 2 مع 24. شحال غتبقى لتحت؟ 12. اذا غيعطيني تبقى 12 ما بيناش واقيلا مزيانين. 12 غتبقى 12. اذا العدد الكسري la fraction qui représente la part de garçon c'est 7 sur 12. اذا نمشيو l'exercice suivant. Dans l'exercice 34, un homme a laissé un testament dans lequel il partage. إذا خلى واحد الوصية، تيستامون هي وصية، واحد الراجل خلى واحد الوصية بحيث tel que il partage un lot de terrain de superficie 30 hectares et une somme d'argent de 180 000 dirhams entre 4 sociétés comme suit. إذا هاد السيد هذا دار واحد لا بارطاج يعني مع بينه وبين 4 ديال لي سوسيتي، وعنده ياش بارطاجا معاهم تيران، واحد لو تيران اللي فيه 30 هكتار وواحد السوم دارجون اللي هو 1180 ألف درهم. إذا بالنسبة لا سوسيتي الأولى عطاها 1 sur 4 de l'eau et 1 sur 4 de la somme pour la première société. La deuxième société 1 sur 3 de l'eau ou 1 sur 5 somme d'argent pour la deuxième société. Troisième عطاها 1 sur 5 de l'eau et 1/3 de la somme d'argent. Et dans la question, le reste pour la quatrième association. Et dans quelle est la part de la quatrième association du lot et du terrain et de la somme d'argent. إذا شنو هو الحق ديال لا كاتريام؟ إذا حنا شنو غادي نديرو؟ يعني غنحاولوا أننا نحسبوا لا صوم ديال لي لو، غنجمعوهم باش يعطينا لا توتال ديال لي لو، ولا صوم عاوتاني ديال الصوم دارجون باش يعطينا لا توتال ديال لا صوم دارجون. إذا أنا كنلاحظ ملاحظة بأن لا توتال غيعطيني لا توتال ديال لو، يعني كنهضر على لا سيرفاس في الأعداد الكسرية. إذا نحسبوا لو غيست. إذا شنو هو لو غيست؟ كيساوي لو غيست هو ديال الكاتريام، غنديرو 4 يعني ديال الكاتريام اسوسياسيون كيساوي شحال؟ دابا لا فراكسيون غنديرو لا فراكسيون دو غيست، لا فراكسيون يعني الكسر ديال لو غيست. إذا لا فراكسيون دو غيست إيكال شنو؟ هي 1 موان لا صوم ديال هاد 1 على 4 زائد 1 على 3 زائد 1 على 5. إذا نديرو نحسبو تيساوي 1 ناقص، هنايا عندنا مقام 1 هو شحال؟ هو 60. إذا 60 هنا فاش ضربت باش عطاني 60 15 فوالا، زائد هنا فاش ضربت 30 عطاتني 90 20 زائد هنا فاش ضربت 5 فاش نضربها تعطيني 12. إذا كيساوي 1 ناقص شحال هنايا عندي 15 35 45 46 47 على 60. إذا هنايا اش خاصنا نديرو؟ إذا تتساوي هي 1 هنا عقل عليها 47 على 60. إذا باش نلقاو لا تروازيام التوتال كامل
واحد هي 60 على 60، 60 ناقص 47 على 60. صافي. اذا شحال كتساوي هذه؟ كتساوي لي 13 على 60. هاد 13 على 60 هو اللي كيمثل لي شنو؟ هو لو غيست، هذا هو الباقي اللي غيبقى ليا ملاش لا سوسيتي، غيبقى ليا في لو دو تيغان، هذا هو لو غيست. وغادي يبقى ليا فاش؟ وغيبقى ليا فين؟ في لا سوم دارجون. اذا في لا سوم دارجون هادشي اللي غادي يبقى ليا في التيران، يعني نفس الكسر. اذا انا بغيت نتحصل اش خاصني ندير؟ اذا لا فراكسيون la fraction qui représente qui représente qui représente شنو qui représente le reste, qui représente le reste pour la quatrième société, quatrième association. إذا هو شحال؟ هو 13 على 60. إذا هو اللي كيمثل بكلتا الحالتين. 13 على 60 كيمثلها في اللو، كيمثلها في لو وفي التيران. إذا 18 على 60 كيمثلها لينا في لو دو تيغان، وكيمثلها لينا في لارجون. إذا هما ما طالبينش منا نحسبو لا فالور د لارجون، إذا طالبين لنا غير الكسر. إذا مشيت للتمرين الأخير. إذا exercice 35. Le salaire mensuel d'un fonctionnaire est de 10 800 dirhams. Il paye pour le loyer 3 sur 11 du salaire, et pour la nourriture 13 sur 33, et 7 sur 24 pour les autres dépenses qui sont comme suit: 4 sur 5 de reste pour les frais de scolarité, 1 sur 10 pour les soins, et 1 sur 6 pour les habillements. إذا هاد السيد هذا كيشد واحد الصالير مونسيوال، الخلصة ديالو، هاد الخلصة ديالو القدر ديالها 10800 درهم. كيخلص الكرا 3 على 12 كيخلص بها الكرا من الصالير، ولا نوغيتور يعني المعيشة أولا الماكلة تيخلص 13 من 33، و7 على 24 كتمثل ليه الخسائر الأخرى، يعني لي ديبونس وحدين أخرين. وهاد لي ديبونس يعني مقسمين على هاد الشكل هذا، يعني 4 على 5 من لو غيست 4 على 5 ديبونس من لو غيست، هادي ديال لو غيست بوغ لي فري سكولاريتي، وواحد على 10 للسوا، وواحد لابيمون. إذا لا كيسيون الأولى عندنا غوكوبي إي كومبليتي لو طابلو. إذا هاد الطابلو غادي نقلوه باش نكملوه. دوزيامون كيل لا سوم ايكونوميز. إذا شنو هو السالير لي ريزيرفات. إذا شحال ايكونوميزي يعني شحال دارت ديال الاقتصاد، شحال بقى عندها، يعني شحال وفرات. إذا شحال وفرات غادي نقلو الطابلو وغنديرو العمليات باش نعمرو الطابلو ديالنا. إذا حنا كوبينا الطابلو، دابا غادي نحسبو. نقراو قالك هنا السالير مونسيوال شحال؟ 10800 درهم، هذا هو السالير. خلص شحال للكرا؟ 3 على 11. إذا باش نعرف أنا لو مونطون خاصني ندير العملية ديالي اللي هو السالير، هذا هو الثمن ديال السالير ديالي، غادي نضربو فاش؟ في 3 على 11. إذا شحال كتساوي؟ ديرو العملية. إذا تعطيني هنا 2945 فاصلة، واخا كاين الفاصلة بزاف غناخدو غير جوج أرقام، حنا ناخدو هي 45 صافي درهم. إذا هذا هو لو مونطون اللي كيخلص هاد الفونكسيونير في الكرا.
اذا 2000. بلاتي انا ما غنكتبش في الطابلو، ولكن غندير لكم هذا هو رقم 1 ونكتبو رقم 1 هنا. يلا اذا دابا حنا حسبنا لوجمون شحال. اذا لوجي كيلوجي هاد الثمن. اذا غادي نمشيو نقراو عاوتاني. قال لك كيبيي لا نوريتور. اذا لا نوريتور الماكله 13 على 33. اذا دائما غنشدو لا صوم ديالنا ديال السالير وغادي نديرو الملتيبليكاسيون فاش في لا فراكسيون اللي كتمثل ليا نوريتور اللي هي 13 على 33. فوالا. اذا لابليكاسيون ديرو نتوما التطبيق ديرو 10800 في 13 واللي خرج لكم قسموا على 33. اذا تعطينا 2000 لا 4000 ماشي 2000. 4254 فاصلة 54 ياش درهم. اذا هاد 4254 كيخسرها فين؟ في المعيشة، يعني في الماكلة ديالو هو وليداتو. يعني يشري خضرة، يشري اللحم، يشري الدجاج، يشري شي حاجة اللي كتقصى. اذا نديرو رقم 2 هنايا، ورقم 2 غنديروه فين قلنا؟ في لا نوريتور. ها هي رقم 2 في الطابلو. كتبوا نتوما ما ديروش رقم 2 ولكن نتوما كتبوا المونطون كامله، حيت انا ما عنديش ليسباس فين نكتب المونطون. قلت اللهم ندير لكم رقم 2 صافي. اذا غادي نمشيو من موراها عندنا 7 سور 24 بوغ لي زوتر ديبونس. اذا في الخسائر الاخرين عندنا 7 على، وهاد 7 على غادي نحسبوها شحال كتساوي. بعدا هي الاولى غادي نحسبوها شحال كتساوي. اش خاصنا نديرو؟ اذا غنديرو 10800 درهم باش نعرفوها شحال كتساوي. غنضربوها في 7 وغادي نقسموها على 24. اذا نديرو ماكينة الحساب شحال غتعطيكم بالدرهم. وهاد الدرهم هو لو غيست هو اللي غادي نخدمو به. اذا غتعطينا 3150 درهم. ديالاش 3150 درهم؟ غادي نعطيها رقم 3 وغادي نبين لكم ديالاش. ها هي هاد 3000 رقم 3 ما غاديش نكتبها هنا، كتمثل لي هادو كاملين من هنا حتى لهنا. هادو كاملين هما رقم 3. اذا انا مازال ما نحددش الكسر ديالي. علاش؟ لانه هما جاو عطاونا السالير فخي دو سالير. ها هو سالير عاد غادي نحسبو شحال 4 على 5. اذا انا شنو غندير؟ غادي نشد هاد 3150 غادي نضربها في 4 وغادي نقسمها على ياش على 5. غيخرج ليا لو مونطون ديال السالير صافي. وغنجي عاوتاني هي النيت 3150 غادي نضربها في 1 وغادي نقسمها على 10. اذا هذه ساهله غتخرج ليا شحال؟ غنختزل بصفر هي 350 درهم. 315 درهم. هاد 315 درهم ديالاش؟ ديال لي سوا. يعني غنجي لهنايا وغنكتب لكم 315 درهم ديال لي سوا صافي. اذا هذه شحال غتخرج لينا؟ اذا هذه تخرج لنا 2520 ياش درهم، اللي هي ديالاش؟ اللي هي ديال الفريت سكولير 2520 درهم. مزيان. اذا بقى لينا لابيومون يعني الحوايج. اش غنديرو؟ غنديرو 3150 غادي نضربوها في لا فراكسيون اللي كتمثل لينا لابيومون اللي هي 1 sur 6. اذا 1 sur 6 ايكال كوا، يعني الخارج غيكون عندي باش بالدرهم. اذا كتعطينا 525 درهم. اذا اللي غادي نكتبو هنا 525 درهم. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. اذا خليتكم على خير. ما تنساوش انكم تابوناو معنا في لاشين وديروا لايك تحفيزي للقناه وتبارطاجيو الفيديو مع الزملاء ديالكم. والمزيد من الفيديوهات ما عليكم الا تشوفوا الفيديوهات طالعه امامكم. السلام عليكم.